دونك بحال اللي مشى صوبات لا كونسيبسيون فين صوبات لا كونسيبسيون ديال البروجي في وراق، وعاد موراها مشى صوبها في اللوجيسيال. دابا ملي غنشوفو لي طابل يعني نديسكوتيو فوالا لي طابل واش صحاح، واش كاينه شي طابل فيها شي شون ناقص، واش لي شون زايدين، لا ليزون ما بين لي طابل واش صحيحه واش غلطه. نتوما كتبان لكم الصوره مزيان ياك؟ لا، كتسمعوا الصوت ديالي انا ماشي مشكله، الصوت ديالو هو ماشي مشكل. ماشي مشكل. نتوما غير وقفوا الفيديو وخليو غير الصوت ديالكم وصافي. وقفوا الفيديو. مم. الفيديو بحال دابا الفيديو ديالكم يوقف، خليو غير الاوديو ديالكم وصافي. دونك يعني خدم هاد اللوجيسيال اللي هو هاد باور ديزاينر، خدمو باش انه يدير لا كونسيبسيون ديال البلاصه. هي ما كتكونش اوبليغاتوار، مي كتكون سوفيستيكي شويه يعني. لا موديليزاسيون هي في الواقع راه في حد ذاتها راه مزيانه، مي هكا كتكون سوفيستيكي افضل. في البروجي ديال سي شارب تنتوما خصكم تخدموا شي لوجيسيال بحال هذا ولا هذا ولا اللي بغيتي.
بالنسبة لكم شي غومارك ولا شي حاجة قولوها لي، بالنسبة لكم شي حاجة خصنا نديسكوتيوها قولوها. شكون اللي عنده شي ملاحظة على هاد لابارتي هادي؟
هانتوما شوف تما داير هو نون باسيون. دابا نون باسيون هي كتابة، يعني هادشي اللي كديرو دابا كيديفيني هو لي شون ديال من ديال هاد لا طابل، ديال هاد لا طابل باسيون. كاينه واحد القاعده كتقول لك دابا ماشي غدير نون تيغي ديال 8 باسيون، يعني هذاك هو النون ديال واحد لا طابل باسيون، ياك النون ديال شي باسيون تيقول لك بدا بي الحرف الاول من السميه ديال لا طابل تيغي ديال 8 عاد نون، يعني خصو نورمالمون التسميه خاصها تكون بي تيغي ديال 8 نون، بي تيغي ديال 8 نون. دونك عاوتاني ديك برينون باسيون دابا شنو كاتب هو بري، هذيك غلطه، حيت هادشي راه كاين واحد الحاجه سميتها الديكسيونير الدوني، عنده واحد القواعد في التسميات ديال لي شون. دونك تما بري تيري دويت باسيون راها كتكون غلطه، لان التسميه الصحيحه بي تيري دويت باسيون. الحاجه الثانيه هي تيب. تيب في الحاله ديال نون برينون دا كاركتير لا لونغور ديالو 30. راه هنايا بحال اللي كتقول له النون ديما كي ريزيرفي 30 كاركتير، واخا يلا يجعل يكون نون مكتوبه فيه عالي شحال يكون فيه؟ عالي فيه باغ اكزومبل عالي باغ اكزومبل فيه 3 كاركتير، واخا تكون عالي لا طاي ديالو 3 كاركتير راه غيريزيرفي له شحال؟ 30. غيريزيرفي له شحال؟ 30، يعني غيريزيرفي له سور ديسك، يعني في البيسي غيكون كل نون كي ريزيرفي 30، واخا ديك 27 كاركتير نون يوتيليزي غيكون، يعني لا طاي ديال لا باز دوني ديالنا غتكون كبيره. اون جينيرال ما كنخدموش بكاركتير، اون جينيرال كنخدمو بفاريابل كاركتير، نومبر دو كاركتير فاريابل. وتمايا ملي كدير لا لونغور راه كتدير 30، بحال اللي كتقول له انه انو ديباس نون ما يديباسيش 30، ولكن الا كانت نون فيه عالي راه في فيزيكمون سور ديسك يلا يريزيرفي لا طاي ديال عالي، ما يريزيرفيش 30 حيت هو ا لونغور فاريابل ماشي كاركتير 30. ما كنديروش كاركتير 30 ديك الساعه ديما، يعني تلقى لا باز دوني صغيره هي الكونتيتي ديال لي دوني صغير، ولكن الكونتيتي ديال لا طاي ديالها ما كتغوبريزونتيش لي دوني اللي فيها. بحال كتبقى تزيد كتريزيرفي انت اكثر من داكشي اللي انت محتاج. حنا ما كنديروش هكا، ديما في لي كاركتير في لي شين كاركتير كنديرو ا لونغور فاريابل ماشي كاركتير. واضحه هاد القصه هادي؟ يعني كان هنا كخصو فاريابل كاركتير ماشي ديك كاركتير اللي الفوق. حتى التكست كنيفيتيوه، حيت التكست عنده واحد لا طاي ستوندار، عنده واحد 256 كاركتير باغ ديفو، مي ما كنديروش حتى هو. في الحاله ديال لي كاركتير كنديرو ديك فاريابل كاركتير. اه بي تيري اي، بي تيري اي. الهدف راه ماشي نكريتيكيو فوالا هاد لا باز دوني، الهدف هو نوصلوا لباز دوني صحيحه، لان الكونسيبسيون نورمالمون الاغلبيه ملي تيكون في اون اونتربريز ستركتوري لا كونسيبسيون كتكون عند شاف بروجي، لانه الكونسيبسيون ديال البروجي كتكون قاصحه وهي اون ريسبونسابيلتي، يعني الا كانت لا كونسيبسيون غلطه راه البروجي ما يطلعش، ولا يعذبك باش توصل لواحد الريزولتا. تقد شي حاجه توصل لها بطريقه سهله تعذب، الا كانوا لي ليزون ما بين لي طاب صحاح، الا كانوا لي دوني ما كيغوبريزونتيوش فريمون لا ستركتور اللي نتوما اللي خدامين لها لا كونسيبسيون ديالها. دونك احسن اسرع طريقه باش توصل في البروجي ديالك هي ان لا كونسيبسيون خصها تكون صحيحه. دابا انا نركز على لي نورم، زائد انه شنو زايد شنو ناقص شنو خاصو يكون شنو ما خاصوش يكون، وانتم ماشي اوبليجي تخدموا بهاد لا كونسيبسيون هاد.
ديروا لا كونسيبسيون اللي كتبان لكم صحيح. شنو ملاحظ عندكم؟ شنو عندكم شي ملاحظة؟ شتي ولا لونغور ديال لادريس باسيون، لا لونغور ما خصوش يكون 30 ياك. التليفون ديال الباسيون ما عمر التليفون كيكون نومبر، عمر التليفون تيكون نومبر، ديما التليفون تا هو فاريابل كاركتير، عمرو تيكون رقم. لي نومبر اون جينيرال الا كنتي غدير عليه لي زوبيراسيون اريتميتيك، غدير شي عمليات، غتجمع شي حاجه، ضرب شي حاجه بشي حاجه، انت محتاج ان هذاك يكون فالور نيميريك على حساب دي روكات اس كيو ال تيكزيكوتيهم. واش حنا عمرنا غنزيدو تليفون على تليفون ولا غنقصو شي حاجه ونضربوها في التليفون؟ لا، ما عمرها غتكون، ما عمر التليفون تيكون نمر. عندكم شي ملاحظه؟ واش كاينه شي ملاحظه؟ ما عمرنا كنستوكيو في شي باز دوني لاج، ديما كنستوكيو لا دات نيسونس ماشي لاج. يعني تقد تكون لاني د ليسونس ولكن ماشي لاج. انت غدير في هاد لاباز دوني هادي غدير 18 عام، ايوا ولا عام الجاي ملي يجيك هاد الباسيون انت غتبقى محتفظ انت بلاج ديالو انيسيال، ولا غتبقى كل فوق ما يجي عندك تقول له شحال لاج ديالك دابا؟ راه ما عمرها كتكون لاج. يعني انت كتبقى تكالكولي لاج وتعرفي شي لاج اون فونكسيون ديال لا دات نيسونس.
ماشي تدخل لاج، ما عمرنا كنستوكيو لاج لا باز دون. هادوك لي شون كافيين على باسيون ولا خاصنا نزيدو ولا خاصنا نقصو؟ وشنو الهدف باش ناخدو لادريس ديالو؟ لادريس ولا مين نقدرو نزولوه ياك؟ نعم. شي حاجة اللي ممكن نزيدوها ولا؟ دابا لادريس على حسب على حسب هاد الميدسان، هاد الكابيني هذا الميدسان يقدر يقول لك انا بغيت نعرف الناس واش دابا كيجيوني من بلايص بعاد ولا. مي لادريس انا بالنسبه لي الا عندي لادريس نقدر ندير الفيل. هذاك الباسيون ملي يجي نسجل المعلومه ديالو نعرف انه هذا جاي من مدينه، هذا جا هذا النهار ممتازه. دونك انت ملي كتجي تسجل كتراعي ان هذا السيد راه خصو يدوز هذا النهار ولا خاصو، ولا راه يعني ولا كتكون اسبقيه الناس اللي كيجيو من مدن اخرى ولا كتكون شي حاجه. دونك انت ملي عاد تطلب منه ماشي عاد تدخل هادشي هذا في لاباز دوني وعاد تقول له اش من فين نتايا، ولا باز دوني ما فيهاش الفيل ديالو، فهمت؟ اش من مدينه، فهمت؟ يعني خص انديكي الفيل عاد تكون اهم. اما لادريس ما يعني ممكن ندخلوها، مي ماشي ما تقولش شي واحد لادريس ديالك. يعني ممكن الفيل باغ ديفو تخليه، كاين اللي يقول لك اسيدي انا جيت متونس هاد الصباح هذا، دونك هنايا ممكن انك تدخل الفيل ديالك. لي ميل المهم، لي ميل غتخليه فاكولتاتيف في شي حاله من الحالات بغيتي تدخل له الميل ديالو لشي سبب من الاسباب، دونك تخليه فاكولتاتيف. بحال دابا ملي كيسولوش بحال دابا الا كان عندنا باسيون هكا مع هادي خصها تكون فالابل لكلشي. يعني دي فوا راه كيكونوا باغيين كيقول لك اسيدي واش راه واش راك مجواج ما مجواش، واش العدد ديال لي زونفون اللي عندك، تيسولوك شي دي فوا كيسولو حتى شي اسئله واحد اخرين بحال هكا. واش هاد الاسئله خصهم يكونوا هنايا ما خصهمش يكونوا؟ حيت في ديك الفيش اون جينيرال دي فوا ديك الفيش راه كتدخل كيدخل دابا لا سيكريتير دي فوا كتدخل الميدسان زعما لا سيتياسيون كامله، واش راه سيلي واش ماريي ولا ماشي ماريي، واش حتى لا كان ماريي العدد ديال لي زونفون على حسب الكابيني اللي فين داخل فين. واش نحتاجو شي حاجه بحال هكا ولا ما نحتاجوهاش؟ لا دابا هذا ماشي دونتيست، هذا دونتيست. لا هذا كابيني ميديكال. ما عرفناش دابا حنا الكابيني ديال من. مم. بعدا ملي غتصوب واش هذا لوجيسيال ولا بروجيسيال؟ واش شي واحد طالب منك شي حاجه وتصوبها له ولا شي حاجه صالحه لكلشي؟ خصها تكون شي حاجه صالحه لكلشي. باش تكون صالحه لكلشي راه هاد المعلومات راه كاين على حساب كاين على حساب الاطباء والتخصص ديالهم، راه كاينين اللي كيطلبوا دي زانفورماسيون كتهمو هو في فاطمه حتى يدخل عند طبيب عادي يقول له فوالا. دونك ديك الساعه ملي كيدخل له الفيش يعني شحال من سكرتير كيكتبوا ان كيقول لك فوالا شحال واش باغ اكزومبل واش شحال عندك ديال لي زونفون واش كيطلبوا شحال بحال كيسولوا شي اسئله واحدين. ديك الاسئله واش خصها تقيد فينا في لاباز دوني، دونك باش يكون لوجيسيال خصو يكون شي حاجه كي صالح للاطباء كاملين، ماشي صالح لواحد التخصص معين. اما الا كان بروجيسيال راه تيكون سيغ دوموند، يعني السيد قال لك اسيدي انا ها المعلومات اللي كنسجل لا ما كيهمنيش نعرف هو سيليباتير ولا ماشي سيليباتير، ولكن هذاك اللي ما كيهموش بحال اللي حنا خصنا في لابليكاسيون ديالنا تكون كاينين دي كيستيون سوبليمونتير ولكن غيكونوا فاكولتاتيف سيغتان
ياش هادو شويه د الاطباء يكون فاكولتاتيف عندهم، وواحد اخرين غيكون اوبليغاتوار. واش خاصنا نزيدو دي شون واحد اخرين ولا ما خاصناش نزيدو دي شون واحد اخرين؟ المهم ما تكونش مزيانه يكونوا بزاف فاكولتاتيف خاوي، يعني ما كتكونش مزيانه. الا حتى الا كان شي اسيوس واحد اخر ممكن نخدمو به. يعني كل طبيب وشنو هما المعلومات اللي كيبغي على باسيون، كل طبيب شنو هما لي زانفورماسيون اللي كيبغي على باسيون، لي باسيون ديالو. يعني بحال اللي غتكون هاد لا طابل هادي لي شون ديالها فاري. بحال باغ اكزومبل ملي كتدخل لشي سيت ديال لي زانونس ولا شي حاجه، كتلقى باغ اكزومبل لا جا كيهضر لك على فيهيكول، كتلقى كيقول لك اسيدي الكاربيرون ديالها، كيقول لك الموديل ديالها، تيقول لك شوف دابا هادي لي دوني. دابا هاد الكاتيجوري راه هو ارتيكل ولا برودوي بالنسبه ليهم هما. لي زانفورماسيون لي شون كيتبدلوا، ماشي ديما ملي غتدخل باغ اكزومبل لشي حاجه وحده اخرى، دخلتي الميزون غتلقى، دخلتي الابارتمون غتلقى العدد ديال لي شومبر، وراه حنا كنهضروا على نفس الحاجه. واش راه نفس هذاك لانونس، راه انونس، راه تا هو كاين في لاطابل انونس، مي لي شون تبدلوا اون فونكسيون ديالاش، اون فونكسيون ديال لا ناتور ديك لي شون كيتبدلوا على حساب لا كاتيجوري ديال ديك لانونس. شوفوا لي شون كيتبدلوا، راه شي حاجه اللي ماشي سهله. دونك هنايا باسيون يقد شي واحد يقول لك في تالي لابليكاسيون مابقاش صالحه لك انت كاع. واحد قال لك لا انا سيدي كنبغيش، انا كنبغي ناخذ هادي وهادي وهادي، انا الشون واحد ما كاينش تمايا، وانا كيهمني كندير ريكوبيري. ولا عندك حاله واحده اخرى، دونك ولا خاصك تاخذ وقت كبير في ليتود، يعني تدخل عند تقلب عند لا ماجوريتي ديال هادو لي سبيسياليست اللي كاينين، تلقى نفس سبيسيال شي جوج ديال الاطباء عندهم نفس سبيسياليتي، في التالي كيقول لك فوالا كل واحد انا ما كيهمنيش الحاجه الفلانيه. لا كيقول الاخر كيقول لك لا انا التليفون ناخذو كنقيدو التليفون حنا، الاخر تيقول لك لا ما كاينلاش. دونك كل واحد وشنو هما لي زانفورم الاهميه ديال لي زانفورماسيون اللي كيبغي، ماشي ستوندار. دونك خصنا اون سوليسيون، يعني باسيون خصنا شي سوليسيون باش يكون فيها لي شون، هي تعطيني لا بوسيبيتي باش يكونوا دوطخ شون اللي هما ديناميك كيتشونجاو. يعني قد لادمينستراتور هو يحدد شنو هما لي زانفورماسيون اللي قد يريكوبيري على كل باسيون ديالو، حيت راه دي فوا تيكون واخا نقولوا انه فاكولتاتيف، نفضلوا نقولوا انه ماشي اوبليغاتوار، راه غير الفات انه يبان لك فورمولير فيه بزاف ديال لي شون تي الله تعمر 4، راه شي حاجه جينيون بالنسبه ليهم، يعني ماشي براتيك. خصو يبان له داكشي اللي هو باغي، يعني بحال يكون عنده لا مان باش يبارامتري لابليكاسيون ديالو. سينو غتكون عايشو غيقول لك لا ما انا ما صالحليش هاد لي زانفورماسيون ماشي هما اللي كنبغي يعني. دونك نعطيكم 4 ساعات ديال التفكير، تفكروا لي فين شي طريقه باش يكونوا عندي دي شون فاريابل بالنسبه لا طابل باسيون. عندكم 4 ساعات ديال التفكير.